الله يا خيي، ايش رجعنا نزحنا ورحنا وردينا، نزحنا ورجعنا لهون، وردينا نزحنا رجعنا، وردينا نزحنا ورجعنا يا خيي، ولحد اليوم هذا اليوم اللي رجعنا له فيه الحمد لله يا رب. الفضل لله والرئيس تركيا، الحمد لله يا رب، الفضل إلي ولا الله، لا الله وإلو، لا الله وإلو، الحمد لله يا ابني، الحمد لله. رجعنا هلق ما بنعرف والله، ما مأمنين هسه. كل يوم تطلع طيارة المغرب تضرب غربيتنا شرقيتنا شماليتنا، والحمد لله يا ابني. ايش بدنا نساوي؟ الف الحمد لله. بدنا نعمر ليك، طلع بدهم يعمروا، بدهم بقى يعملوا الدار جوا ما بنعرف شلونها كمان هسه، يقولوا لي قلب البيت مليان تراب، ما بعرف. على الله، على الله يا ابني، على الله، محل ما يدبر الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. 5 مرات شيلنا الهوايش البقر، شيلنا الغراض، ورحنا على الشيخ مصطفى. بالشيخ مصطفى ما خلونا، رجعنا على حين، سكننا بدار كلها مبخشة مبخشة كلياتها طرب خزاين. فتنا آية قال فوتوا اقعدوا، إذا بدكم تقعدوا اقعدوا، قلنا لها بدنا نقعد. شطفناها، نظفناها وحولناها الغراض ونزلنا قعدنا. جيت الحرمة قال بدي أجوز ابني، بدي أصلح الدار، بدي أسكن. شلنا لقبل حيش على المزرعة، كيت هوايش، نظفنا وعزلنا مطرح وقعدنا، ردينا نزحنا، ردينا جينا لهون، طيران هلكنا، رجعنا على حيش على مطرحنا. قال لزحت اللطامنة يا يامو، ارواحي نرجع على اللطامنة. قلت له إذا كان نهارين ثلاثة ليش بدكم ترجعوا يا ابني؟ ضلوا هون أحسن لكم. قالوا ارواحي، جينا ضلينا 10 ايام براس ابوي. جانا الطيران يهدر هدير، وين بدنا نروح؟ وين بدنا نتخبى يا خيي؟ وين؟ وين بدنا نتخبى وين؟ شلنا ورجعنا على المزرعة، حط هوايش احمد وقعدنا، وقعدنا لهذا اليوم، لهالايام هاي. قالوا اللطامنة صاحت، صلحت اللطامنة وصار معفي عنها الله ورئيس تركيا، والحمد لله يا ابني. وهلا جينا جيت قلت لهم بدي انزل اتفرج على هالبلاد شلونها تحت، شو طلع طلع الحمد لله يا ابني، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.